الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ما شاء الله شهيدي. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. ما شاء الله شيخ عيدي. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. يا شيخ عيدي ما شاء الله. أحسنت ما شاء الله. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. ما شاء الله ما شاء الله. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. أحسنت يا شيخ عيدي ما شاء الله. أحسنت ما شاء الله. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. ما شاء الله ما شاء الله. صراط الله صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد ما شاء الله. تمام يا شيخ عيدي، ما شاء الله. أحسن. تمام ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة नारे तकबीर, नारे खुशी साहब. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين
النجدين أحسن ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة صدق الله العظيم.